Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hallo, liebe Schüler. Wie geht's alle? Gut? Gut, inshallah. Heute wir haben Lektion Uhrzeit. الأوتسايد أنا عايزة أقول لكم إن هي سهلة جدا ومش صعبة نهائي، بس كل اللي محتاجاه منكم شوية تركيز وهيبقى مفيش أسهل منها. جاهزين؟ يلا بينا، يلا بينا. Wir fangen sofort an. Hier, wir haben Uhrzeit. هي الUhrzeit بتاعتنا ما يجي أي حد عايزة أسأله وأقول له الساعة كام، فبقول له wie spät ist es؟ wie spät ist es؟ هي الساعة كام؟ فبيقول لي hier es ist 6 Uhr. Es ist 6 Uhr. طيب أنا لو عايزة أبص في الساعة بتاعتي، أول حاجة عايزاكوا تحفظوا حاجات ثابتة. احنا عندنا الناحية دي كده، بصوا معي، الناحية دي كده، دي كده في لحظة القلم اشتغل. الناحية دي كده اسمها ناخ، والناحية دي كده اسمها فوا. اوكي، ناخ فوا. يعني ايه ناخ ويعني ايه فوا؟ ناخ يعني وي، فوا يعني إلا. يعني أنا لما أجي أقول عايزة أقول الساعة zum Beispiel 6:05 و5 هقول ناخ. طب عايزة أقول 6:05 هقول فوا. أوكي؟ طيب أنا بقى في مسميات في الدايتش محتاجة أحفظها عشان أقدر أصلا لما يكون قدامي ساعة أو أنا حد بيسألني عن الساعة كام أعرف أجاوب. أوكي، يبقى أول حاجة هنحفظ الكلمات دي. تاني حاجة هنعمل إيه؟ هنقول الساعة بالعربي وبعد كده هنعكسها ونقولها auf Deutsch. إيه ده يا فراو؟ بس أنا لا، عشان مش عايزة أتلخبط. بالعكس، أنت دلوقتي هتبتديها بالعربي وبعد كده هتلاقيها سهلة معاك ومش هتحتاج إنك أنت تعملها بالعربي بعد كده، مجرد ما تتقنها وتمارسها كتير. فهي مجرد هنحتاج نقولها بالعربي الأول في الأول، بس من كتر الحل بقى ساعتها أنت من نفسك هتبقى بتعملها على طول وبقمة في السهولة. طب تعالوا نبدأ كده يا فراو ونشوف ايه السهولة اللي حضرتك بتقولنا عليها دي. يعني اني مش قادرين نفهم لسه لحد دلوقتي. يلا بينا. هنا عندنا أول حاجة عايزة أقول الساعة 6:05، فهقول es ist 5. بصوا كده 5. اوكي، nach 6. طيب تعالوا نركز بالراحة. أنا قلت 5 nach 6. الساعة بالعربي 6:05. ايه ده أنا قلت 6:05 والفراو قالت لا نعكسها عشان نعرف نحل، فهنقول 5:06. 5 nach 5 nach 6. ايه ده اتحلت، ايه السهولة دي؟ طب تعالى اللي بعدها. هي لما يكون العقرب الكبير ده على 2 والعقرب الصغير على 6، فهقول es ist 10 nach 6. Es ist 10 nach 6. يعني الساعة 6:10.
ايه ده؟ 6 و10. طب أنا الفراو قالت لي إن أنا بقول الأول بالعربي، احنا قلناها 6 و10 وبعدين بعكسها، يبقى 10 و6، يبقى 10 nach 6. في أسهل من كده؟ تاني اللي بعده، لو أنا عايزة أقول الساعة 6 وربع، 6 وربع، هروح قايلة ايه؟ فرتل. فرتل يعني ربع. اوكي، فرتل. ها، وي اللي هي ناخ. ها، 6 يعني الساعة 6 وربع. فرتل ناخ 6. الله، ده ايه السهولة دي؟ يعني لما يكون عربي الكبير على 1 هقول 5، 2 اتسين، 3 اللي هو الدغاي فرتل. طب 4 20. يعني ايه 20؟ يعني وتلت، يبقى فرتل وربع 20 وتلت. اوكي كده، 20 nach 6. 20 nach 6. اوكي، يبقى انا كده قلت الساعة 6 وتلت. طبعا عكسناها فقلنا تلت 20 nach 6. لحد هنا تمام؟ alles klar. alles klar. تعالوا بقى نشوف für. طب ايه ده يا فراوي ال3 دول؟ لا، استنوا علينا بال3 دول دلوقتي. تعالوا نركز في الفوا الأول. الفوا زي الناخ، بس فرق إن دي ناخ فوا إلا، فبقول نفس الكلام 5 10 40 20. ايه ده؟ يعني دول نفس الكلام دول، وربع إلا ربع وتلت إلا تلت. أيوة، هي يبقى لازم دول تحفظهم كويس. 5 10 40 20. أوكي، وهي 15 40 20. هي بس اختلاف إن دي nach ودي فوا إلا. يعني zum Beispiel هقول لك الساعة 6 إلا 5، فهروح قايلة وعكساها بقى 5 إلا 6، هتبقى ايه؟ 5 fois 6. في أسهل من كده؟ قمة في السهولة. هي بالراحة، العربي الكبير على 10، فهروح قايلة وهبدأ بالرقم ده 10 fois 6. Viertel fois 6. 20 fois 6. اوكي، فالموضوع سهل وبسيط. اللي بيتلخبط ومش عارف امتى يقول 10 وفرتل و20، يقولها الأول بالعربي وبعد كده يعكسها ويقولها بالألماني auf Deutsch. اوكي، علشان محدش يتلخبط. بس انت مش هتعرف تقولها غيرتش إلا إذا حفظت دول كويس قوي. يعني أنا لازم أحفظهم يا فرو وإن شاء الله ربنا هيسر لك في حفظهم. استعين بالله وما تقلقش، أنا عارفة إنك قدها وقدود وهتقدر تحفظهم بكل سهولة. تعالى بقى
ناخد ال3 حاجات اللي تحت دول. ايه هنا بقى الفرق؟ انا عايزاك تركز معايا فيهم كويس قوي عشان فيهم تركاية. ايه التركاية بقى يا فرو؟ تعالوا نعرفها مع بعض. دلوقتي انا عايزة اقول الساعة 6:30 إلا 5. مش احنا كده الساعة كده بالعربي، لو ده العقرب الكبير اهو وده العقرب الصغير الاسود اللي هو اوكي شوارتز، فعايزين نقول الساعة 6:30 إلا 5. إلا مش وي، خدت بالك؟ طب وهنا 6:30 و5. يعني أول حاجة هنعكس الفوة هنا والنخ هنا. ايه ده اللخبطة دي يا فرو؟ لا تاني من فضلك. تعالوا نقول تاني. هنا عايزين نقول الساعة بالعربي الساعة 6:30 إلا 5. دي ايه؟ إلا 5. واحنا قلنا ان الإلا هي الفعل. وهنا الساعة 6:30 و5. اوكي، و5 يبقى الوي دي اللي هي ايه؟ ناخ. sehr gut. طيب هل انا بقول احنا قلنا ايه؟ تعالوا بالراحة كده 6:30 و5. اول حاجة انا عندي في ال3 دول مش هقول نفس الرقم اللي عليه العقرب ايه الصغير، هزود رقم. ايه ده؟ ايه ليه؟ ايه ده في ايه اللي حصل؟ ليه ازود رقم؟ هو كده عندهم في ألمانيا نظامهم كده بيزودوا رقم في الساعة. يعني مش هقول 6:30 و5 وهقولها 7:30 و5. ايه ده؟ ليه كده؟ هو كده اي عقرب بيكون من الصغير هنا على 5 أو على 6 أو على 7، والعقرب الكبير كذلك على 5 أو على حاجة، يبقى انت هنا ايه؟ هتزود رقم. يبقى انا هنا هقول والعقرب الكبير هنا على 5، يبقى هقول 5 فوا. هكتبها لكم كده اهو 5 فوا halb 7. ده عادي، يعني هي هتبقى في الساعة هو هيبقى فاهم. هو فاهم. هما بياخدوها كده. هما بياخدوها كده. هما بيقولوا الساعة بتاعتهم كده. ايوه بيقولوا الساعة بتاعتهم كده. طب والناحية التانية لو العقرب الكبير على زيم والعقرب الصغير على زاجز، هقول برضو ازود رقم. هتزود رقم وهتقول 5 nach halb 7. ايه ده؟ يعني كده يا فراو انا في ال3 دول بزود رقم. ايوه بنزود رقم. اوعى تنسى ده. ال3 دول مختلفين تماما عن بقية الأرقام بتاعت الساعة. دول الوحيدين اللي بتزود فيهم رقم. طب ولو العقرب الكبير بقى جه على 6:30، هقول هلب بس. هلب 6 ولا هزود رقم؟ أنا سمعتك. لأ، ما ينفعش أقول هلب 6 لأن احنا قلنا ال3 أرقام دول بنزود رقم. بنزود ايه؟ بنزود رقم. يعني هتقول هلب 7 عشان العقرب الصغير على 6. يبقى هتقول ايه؟ هلب 7. طب لو مثلا ايه؟ بص كده معايا. لو انا قلتلك ان العقرب الصغير ده اهو
على زيكس، لا مش هنخليه على زيكس بقى، هنخليه على زيبن. والعقرب الكبير على 5. هتحلها ازاي؟ هتقول 5 für halb 7. Nein, 5 für halb 8. يعني التلاتة دول، اوكي اوعوا تنسوا ما بنزود عليهم رقم، بس كده. وعندنا هنا الزيبن نفس الحكاية. لو جينا قلنا zum Beispiel hier العقرب الصغير على 8 والكبير على 7، هقول 5 nach halb halb 7 oder halb 8. Und Entschuldigung, halb 8 oder halb 9. halb 9. ليه؟ علشان قلنا بنزود رقم لما يكون العقرب الكبير على التلاتة دول. Alles klar؟ Alles klar. طيب تعالوا بقى نحاول نحل ونطبق على الحاجات اللي احنا قلناها دلوقتي. هنا عندنا بيقول لنا ايه؟ 3، فبنقول es ist 3 Uhr. Hier Nummer 2, es ist 3:05 Uhr. Hier 3, es ist 3 Uhr، النقطتين دول بسميهم Uhr 10. Es ist 3:10 Uhr. Hier es ist 3:15 Uhr. يبقى أنا كده بقرأها، أوكي. Es ist 3:15 Uhr. Hier es ist 3:20 Uhr. Es ist 3:25 Uhr. بقراها عادي جدا كأني بقرأ كتاب. Es ist 3 والنقطتين بقول عليها Uhr 30. Es ist 3:35 Uhr. Es ist 3:40 Uhr. اوكي، دي الطريقة اللي سهلة جدا وبسيطة وما فيهاش اي تركة، مجرد انك بتقراها، لا بتقول فيها فوا ولا ناخ ولا اي حاجة. دي اسمها الأوفيتسيالة. Es ist 3:45 Uhr. Es ist 3:50 Uhr. Es ist 3:55 Uhr. Es ist 40. 40? Nein, Entschuldigung. Es ist 4 Uhr. اوكي، طيب يبقى احنا كده عرفنا طريقة ايه الأوفيتسيالة. طيب تعالوا نعرف مع بعض طريقة الأنوفيتسيالة. بصوا كده هنا، اوكي، عندنا هنا بيقول ايه wie spät ist es. تعالوا نحل مع بعض أول ايه ساعة. فهنقول es ist دي اسمها ايه؟ الربع. اسمه ايه auf Deutsch؟ Viertel. sehr gut. يبقى هنقول es ist Viertel، بنقول الربع الأول. وبعد كده دي ناحية ايه؟ الناخ ولا ناحية الفوا؟ ناحية الايه؟ الناخ. es ist Viertel nach 4.
Sehr gut. هي هنا إيه؟ الساعة 3:15. أوكي، هقول es ist Viertel. هنا nach ولا für؟ für طبعا، عشان العقرب الكبير الناحية دي، ناحية الفوق، يبقى هقول es ist Viertel vor 3. يعني الساعة 3:15. يبقى اللي بيتلخبط يقولها بالعربي الأول وبعدين يعكس، واللي عارف يقولها على طول طبعا وحافظ الكلمات يقول على طول. هنا الساعة 3:15، فهقول es ist Viertel. أنا قلت 3 وإيه وربع، يبقى على طول nach. Viertel nach 3. أوكي، هي الساعة 11:30. خد بالك إيه ده بقى؟ جت على 3 أرقام اللي تحت اللي بنزود فيهم رقم، يبقى هنقول halb 12. أوكي، halb 12. ليه زودنا رقم؟ لأن قلنا ال3 أرقام دول بنزود رقم. طب هنا الساعة 6:30، هنقولها ازاي؟ es ist halb 7. زودنا رقم. ليه؟ عشان برضو هو في ال3 أسئلة اللي هنا. تعالوا بقى نحل نماذج. هنا ايه؟ الساعة 11، هنقول es ist 11 Uhr. الساعة 11، وهنا الساعة 8 es ist. دول ايه؟ سهلين جدا. es ist 8. اوكي، 8 Uhr. وهي الساعة 7:15. يعني nach. والعقرب الكبير في ناحية اليمين nach، العقرب الكبير في ناحية الشمال vor. هقول es ist nach 7. Okay, Dankeschön, wer fertig. Sehr gut. Dankeschön يا شباب، وإن شاء الله نحل أكتر في الفيديو بتاع أسئلة الحل. و Dankeschön, super. Bis bald.